دي المكنسة بتاعت مدام فاطمة إبراهيم محمد أهو، كاتبين اسمها عليها على التنكين. دي المكونات أهي، ده المسحوق، دي الفرشة الدوارة، ده الحامل اللي بيشيل الفرشة، دي الفرشة العادية، ده الخرطوم، وادي المكنسة اهي. احنا كده جمعناها. هنا زرار الأون والأوف، وده الزرار اللي بينيم الظهر عشان لما نبدأ نعمل السجاد كده وبتنام لورا، وبعدين لما يرجع اهو بيتك كده. طبعا الفرش ما بتلفش الا لما يبدأ الظهر ده يميل، لكن هي طول ما هي عمودية المكنسة بس اللي بتشفط عشان الكنب والمفروشات. فانا هميلها دلوقتي لورا اهو واشغلها. خلينا نمسك كده. مدام فاطمة محمد اوفر بلاتينيوم. دي المكنسة بتاعت استاذ عماد المعداوي اللي راح على الاسماعيلية اهو، كاتبين اسمه عليها. هي اولا بتيجي بالشكل ده مفككة، لازم بنركب الايد في الاول اهي. دي بالشكل ده بتركب كده اليد اهي، بنبيتها كده وليها لوك من ورا لازم نقفله. بعد كده بنركب تانك المية النظيفة. التانك ده بيبقى نصين، هنا بنحط المسحوق وهنا بنحط المية. التانك بيركب من تحت لفوق كده الاول، يعني اهو بنبيته كده الاول من تحت، وليه لوك فوق هنا لازم يقفل. يعني اول ما بزقه كده اهو من هنا كده قفل. بعدين دي الفرش بتاعتها اللي بتيجي معاها، دي الفرشة الدوارة، ده المسحوق اهو نص لتر، ودي العليقة بتاعت الفرشة الدوارة، وفي الفرشة الثابتة. في كمان القطعة بتاعت الممسحة بتاعت الارضيات اهي، وده الخرطوم. قطعة ممسحة الارضيات دي لما نمسح الارض البلاط والسيراميك بتركب ازاي؟ بتركب على الطرف ده، الشفة دي بتركب بالشكل ده، الناحية دي قدام كده، والحتت المفتوحة دي من ورا. بتركب ازاي؟ من قدام لورا، يعني بنبيتها كده من قدام اهو كده من قدام، بعدين بلفها كده. بص هنا في زي ضوافر اهي، ادي واحد، ادي اتنين، ادي تلاتة كده، كل دول بيركبوا عليها. بعدين بيجي معاها الكيس اللي فيه الخرطوم اهو، ده كيس بيجي خرطوم اللي بنركب فيه الفرشة الدوارة دي اهي. بتركب من خلال كده كليبس بيفتح ويقفل. الخرطوم بيركب فين؟ بيركب هنا لما احب اغسل الكنب والسجاد بتركب كده. طيب انا بغسل بشغلها كنب وسجاد من غير ما اريح الظهر، ده لو للكنب والمفروشات. لكن عشان الفرش دي تلف لازم اضغط على المفتاح ده، الظهر بتاع المكنسه دي بنام تبدا الفرش تلف. خليني كده اشغلها لك الاول. هنا اهو بنشغلها من زرار الاون والاوف، لازم تكون مظبوطه على الديب الكلين التنظيف العميق، وفوق المفتاح ده مظبوط على الغسيل. ده استخدمه لما احب اعمل شطف بس بالميه من غير مسحوق. والكويك كلين ده بظبطه لما احب اراجع على السجاده، يعني انا غسلت السجاده وعايز اديها وش خفيف فبتستخدم مسحوق اقل وميه اقل. اهو اسمي عماد المعداوي اهو، ادينا هنا بندوس اون واوف كده طافت. خليني بقى اريح الظهر عشان اوريك الفرش وهي بتلف. انا كده دوست على الزرار ده اللي بيريح الظهر عشان تبدا الفرش دي تلف. ده في حاله لما ابدا اكنس السجاد، بدوس كده الفرش دي بتبدا تلف كده. انا طفيت وهي بترجع كده، الظهر بيرجع في تكه بنسمعها كده بحيث انها تمسك الظهر. اهو بص المفتاح هو بيلف كده، خلاص كده مسك الظهر كده. هي واقفه في الوضع العمودي. ده الوضع العمودي بستخدمه لما احب اعمل السجاد الكنب والمفروشات. هنا بيركب الخرطوم في هنا المضخه اللي بتضخ ميه ومسحوق، وهنا القطعه اللي بتشفط الميه القذره للخرطوم. المكنسه بتاعت استاذ عماد المعداوي.